صباح الخير، كنتمنى تلقاكم هذا الصباح على خير وبخير. انا غدا الخدمه، كاين حتى واحد في الطريق. عرفتي ما كاين حتى واحد في الطريق، ما خايفاش، ما كنخافش. عرفتي دابا 7:30، خاصني نكون تما مع، خاصني ندير نص ساعه في الصباح، خاصني نوصل تما 8:05. ملي يقول لكم راه كاين الخوف في فرنسا، كذب عليكم الكذاب، باتي في الزنقه نعسي، ما كاينش اللي يهضر معاك، ثقه تامه. انا وصلت الطريق الكبير، ما يبان لكم مكازا هي ديال ليدل حالي. انا غادا في الطريق، نوض يا اختي ديري سبور في الصباح، ما تكونيش ناعسه. فيقوا اخوتي، فيقوا بكري، قال لك فيق بكري بهذا المشري. خدنا هنا الروم بوان وانا غادا في الطريق. نتمشى في الطريق حيت ما كيدوزوش بزاف الطوموبيلات هنا وانا غادي. قمت واحد كيلعب الفيلو، فيلويات صراحه. ديما كدوز علي واحد المغربيه ظريفه صراحه، ناس ديال كازا صراحه، ديما كتوصلني ولا تجيبني ولا ها الغابه عاوتاني. ها واش تحب هذه الغابه؟ هذه كاع مغتالي. انا اختي ساليت الغابه ديالنا. بغيت واخا الصوت ديالي ماشي هو هذاك، راه كنت شويه مريضه، معليش. الله يجيب الشفاء للجميع. بغيتها، شريتها من اكسيو، شريت هادو صراحه عجبوني لا طاب. شريت منهم 4. كتعاودي الهضره بنتي سيدي يعني. وجيت نشارك معكم شي، شريت واحد الشوسور ديال ليتي حسب وياج، دايرين واخا ماشي بزاف، راه دايره 19 و 20، ماشي موا 50، موا 20 مقلوبه واقيله، والله قلبها. المهم انا غنوريها لكم حيت بنتي شاده وحده صراحه، كيعجبني هذا الشكل مع الجلال. ها هي الثانيه، واخا الصباط الاخرين حيت ليهم التيكي. وشريت هادو لبنتي، شريت جوج حيت دابا هما كنشري غير وحده وكتبكي الاخرى شي حاجه. كانت بنتي شويه مبرصطاني، معليش. مهم هادو جوج، وشريت هاد ليفوط السنسله من النور صراحه، واخا غالي شويه معليش. شريت منهم 3 حيت فيهم البرومو، شريت هاد الثاني، هذا عاوتاني، صراحه عنده شويه القمقم كما قالوا، قمقم ديال البراد. وشريت صراحه واحد شي كيسان هنا، اطول راسي لا شي كيسان ديال القهوه اللي كيعجبني في الاكسيون، اللي بغى يشري يقدر. ما لقيت، انا لقيت 3، وحده راه هي محلوله خليتها، وصراحه زوين هذا الشكل، هذا واعر، نبدلو شويه. الا جا عندك شي واحد ولا شي حاجه
تحطي لي في هذا. ايوا شريت اختي، شريت ترى هادو احسن. كيف شريت هذه اختي ديال الكيكه؟ صراحه كتعجبني هذه، كتحل كتجي سهله. يلا غادي نربطها. ابوني يلا. المهم كنخليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. خليتكم على خير.